لا تثق بالزمان كتير في مزاجو، مثلو مثل مزاج الإنسان، مرة فرحان ومرة غضبان، مرة ميسر الأمور ومرة واو في قمة الجودة، ومرة كحطانة حالته، ومرة راه يعطيك الخير. خاصك غير انت تعرف كيفاش تستغلو باش تكسبو. عليك تكون ذكي وطيب وطموح وعبقري ومتواضع ومتفهم، يعني تفهمو، تحاول تقرب ليه وتفهمو وتأملو، تعطيه يعني قسط من خاطرك باش تصاحبو وتحلل الأسلوب ديالو في هذه الحياة. من بعد إتقان عبادتك بالله سبحانه وتعالى، وتفهم قانونه اللي جا في كتابه المقدس اللي غينور لك الطريق وغيوريك حتى اشنو هو الزمان وكيفاش تصاحبو وكيفاش تستغلو وكيفاش تعيش فيه مرتاح. نعم، يعني الزمان إذا خدمتي معاه المعقول وفتحتي ليه قلبك راه ينور لك الطريق ويوريك كثير من الأمور اللي تقدر تكون انت غافلة عليك، يوريك اللي ضرك واللي تصلح ليك. خاص غير انت تحبو ويكون عندك واحد الإدراك للحياة، يعني ليه هو زوينة. راه إلا عرفتي كيف يعني حبيتيه بصدق، وعرفتي يعني المسؤوليات ديالك تقنها، وعرفتي كيفاش تخدم معاه المعقول، راه يسعدك ويرقيك ويجعلك سيد الرجال أو يعني لالة النساء. نعم، ولا تجاهلتيه وشاكستيه وضيعتي انت، يعني فشلتي فيه، يعني ما فاشل، انت فاشل، ما بغيتي تخدم فيه، ما بغيتي تخدم معاه معقول، ما بغيتي تخدم دير شي حاجة اللي في المسؤوليات ديالك اللي خاصك تقنها، لا مع ربك ولا معاه هو، ويعني وضيعتيه ضيعتي حقك انت، يعني من ناحية دينك، من ناحية الخدمة معاه هو بالمعقول، من ناحية نفسك، راه يضيعك. ويعني وما تعرف يعني، وحتى قيمة ما تبقى لك، لا قيمة، يعني يقدر يهلكك ويحطمك ويجعلك بحال الحمق، ما تفهم والو، تبقى غير تايه كي الحمق والو وضايع، حتى حاجة ما كسبتيها معاه، ما كسبتي نفسك، ما كسبتي رضا ربك، ما كسبتي معاه هو شي حاجة، ما ربحتي حتى شي حاجة، يعني ديك النجاح ولا قيمة النجاح لا توصل انت والو، ما كاين والو. ايوا هذا هو الزمان. يعني اللي عنده الفلوس ما يقول اليوم راه عندي الفلوس ويتيق ويقول راني واو، راني انا والو، يعني انا يعني ما غتأذيني حتى حاجة، وديما غنكون في القمه، وديما غنبقى في ديك هذا وذا. لا، راك الا ما عرفتي، الا ما تقنتي عباد الله سبحانه وتعالى وعرفتي كيفاش تعيش في الزمان، تعيش وتعرف كيف تعيش ودير الخير في نفسك، يعني تقل مسؤوليتك في الحياة، لأن الله سبحانه وتعالى جعلنا خليفة في الأرض. الإنسان يتقن مسؤوليته في نفسه، يدير ويتقن شي أي عقد، يخدم المعقول في هذا الزمان، ويدير الخير مع الناس، ويعرف يتعايش مع الناس، ويعرف اللي عليه واللي ماشي عليه، ويعطي كل واحد حقه، يعني وما يدي ذنوب حد وما يظلم حد، ويبني نجاحه ويبحث ويستمر في البحث على النجاح ديالو، وما يتسوق يعني اللي يديها في الناس اخرين ويخليه هو الامور اللي غتهمو. نعم، ولا يبقى يخلي هو اموره ويمشي يدير البرازيط في الناس اللي غيدي ذنوبهم ويدي الدعاوي ديالهم وكثير من الامور. هذاك الشيء كله غيجيب ليه غير الهلاك. ولا يبقى جالس ناعس داير وحاضر اللي ناجح، وفي الاخر يقول ما الزمان عطى لهذاك وانا زهري ما صادقني، انا الزمان مالو قلب عليا وجهه. لا، راه كل واحد الله سبحانه وتعالى علم بالنيات. راه تقدر تكون فقير وترجع لاباس عليك، هاي، وتقدر تكون غني وترجع من كنتي في الزاد، ورجعتي ماشي على الارض تحت والو، لا قيمة، لا فلوس، لا قيمة، لا شرف، لا ذرية صالحه، لا حتى حاجة، لا امراة، لا حتى حاجة، لا نفسك، لا صحة، لا حتى حاجة. ويجي انسان هو من حده في الحياة يعرف كيفاش يستغل الزمان. اول حاجة يتقن عباده ربو سبحانه وتعالى اللي خلقو واللي نعمو. وثاني حاجة يعرف بأنه راه ربي عطاه الحياة، وغير هو خصو يكون يتقن المسؤوليات ديالو ويخدم المعقول مع الزمان. وهادي الله يحفظنا ويحفظكم. راه الزمان زوين، ما يقول الانسان ما الزمان اللي كان البارح ماشي بحال الزمان اليوم. راه حنا البشر اللي كنغيروا الزمان، الزمان راه باقي هو هو، والزمان راه تيزيان بلا. راه حنا اللي في يدينا، يعني الزمان زوين وحنا اللي في يدينا نخليوه يعني نيت زوين ويزيد يتحسن ويستقر ويولي مأمن وشحال من حاجة. ويدي سلام حار، أحبكم جميعا بالله في الله. سلام حار، خصكم سعاد ملقبة شمس الصحراء الصحاري.